السلام عليكم متتبعين اخبار مغربيه، متتبعات اخبار مغربيه، مرحبا بكم في جديد في قناتنا، ونتمنى منكم ديروا like و subscribe دعما فضلا وليس امرا. نرجعوا للموضوع، فين غاديين بهذا الشيء؟ الدجاج ولا داير 30 درهم الكيلو، وكلات المساكين مساكن اللي كانوا كيشريو الدجاجة ب 25 درهم ب 20 درهم ولاو كيشريو الكيلو ب 30 درهم. عباد الله، الطاجين وليتي بغيت ديرو غتولي ديرو ب 50 درهم للفوق، à partir من 50 درهم الطاجين كيتقام. وكلات المساكين. هادشي ناتج على غير المسؤولية ديال المسيرين ديال القطاع الفلاحي وقطاع الدواجن. المغرب كيموت، تزاد في اضحية العيد، تزاد في الغنم، تزاد في ثمن البقري وثمن الغنمي، ودابا كيتزاد الثمن ديال الدجاج وكلات الفقراء. حسبي الله ونعم الوكيل. هادشي راه الشباب والناس والامهات والاباء كيتمحنوا بزاف. غنوليو نديرو يمكن طاجين بالبيض، ماشي طاجين بالخضره والدجاج، غنديرو طاجين بالبيض، والبيض ولا داير درهم ونص. لا اله الا الله. المهم اخوان، ما تنساوش واحد j'aime و partage و subscribe فضلا وليس امرا.